اليوم غادي نشارك معكم هاد الهريسه ديال الدار اللي كتجي بنينه بواحد الطريقة اللي راه ما يمكنش. كتقدروا تحتفظوا بها حتى لشهر غير في الثلاجة العادية، بنينه صحية، ما فيها حتى شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. عارفين نتوما اشنو دايرين فيها. شوفوا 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 كيفاش كتجي، كتبننوا بها جميع الاطباق ديالكم الا كنتم من الناس اللي كيحماقوا على الحار. نخليكم على الطريقة. نتوما بنات، بالنسبة هنايا الفليفلات، انا عندي هذه الفلفله هذه. Normalement كتخلطوا ما بين الفلفله حارة والفلفله حلوة الا بغيتو الهريسه ما تجيكمش حارة اكثر من القياس. انا لا، انا هاد المرة شوفوا la recette اللي حطيت لكم العام اللي فات كنت خلطت، mais هذه بغيتها تجيني vraiment حاره. حيدوا هاد سميتها الا بغيتو تحيدوها. انا بغيت نخليها، كتعجبني لكم. بالنسبة للزريعه حيدوها الا بغيتو تحيدوها، انا غادي نخليها. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نهز هاد الفلفله هادي، غادي نهرمشها. من الاحسن هرمشوها عاد طيبوها، لانكم الا طيبتوها عاد طحنتوها، des fois كيبقى لكم ديك الجلدة هكا كتخرج لكم وما كتجيش زوينه. المهم انا غادي نطحنها ونوريكم كيفاش كتجي. بنات، هنايا عندي الحامض البلدي. مني طحنت الفلفله زدت 4 ديال المغصوات. قلت لكم انا ما كنحيدش الزريعه، حيدوا الزريعه نتوما اللي كيعجبكم، انا كتعجبني بالزريعه ديالها. هنا درت 4 تاع les morceaux ديال سميتو، درت 4 ديال الطروفه كبار ديال الحامض. غادي نزيد الثومه، غادي نزيد كركوبه كاملة ديال الثومه، غادي نزيد كاس صغير ديال الماء. انا غادي نطيبها هنا في ترموميكس، نتوما طيبوها في كوكوط عادية اولا في طنجره عادية بلا ما تسدوا عليها. غادي تزيدوا واحد كاس ديال الماء وتسدوا عليها، طيب واحد 10 حتى ل 15 دقيقة maximum. ثم بنات، هنا راه طاب، خليته شي ثلث ساعه. غادي نزيد الزيت البلديه، نزيد الكمون واحد معلقه كبيره، نزيد معلقه كبيرة ديال التحميره، نزيد معلقه ديال ال concentré ديال الفلفله حلوه. هذه ماشي مطيشه ديال الحك، ما تعاودوهاش عافاكم مطيشه الحك لانها تجي حامضه. تقدروا ما ديروهاش، انا غير على ود حيت انا ما درتش فلفله حلوة في الاول وعلى ود اللون. نزيد شوية ديال الملحه، نرجع هادشي كامل يطيب حتى غادي يوقف vraiment على الزويته ديالو، يطيب مزيان حتى يوقف على الزيت. بنات، شوفوا دابا انا راه حولتها هنا المقله وكنخليها على عافية مهيله، كنخليها حتى كتوقف هكا على الزويته ديالها، mais كنخليها quand même. علاش؟ لانها هنا فاش كتكتسب داك la couleur الحمراء. شفتوا؟ خليتها. نتوما الا بغيتو تزيدوا لها شوية ديال التحميره ممكن تزيدوا لها التحميره، ولكن راه هاد اللون اللي كتشوفوا دابا راه غادي يتبدل، غادي يرجع.